السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ بخير؟ اموركم مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم جات عندي الفنانة سناء قدار، عندها واحد ال tournage وجات عندي باش نصاوب ليها مايكوب، شي حاجة سينمائية ديال الليل. ديما كتجي عندي كنصاوب ليها les mèches، صباغه، اي حاجة خاصتها، لا هي ولا بزاف ديال الكليانات. الحمد لله اللي جات كتمشي فرحانة وكتمشي راضية بالنتيجة اللي كتطلع فيها، كتطلع بواحد الحلة زوينة بزاف. المهم خليكم البنات، انايا موريكم الطريقة بشوية بشويه، واللي بغات تتعلم ماشي مشكل، اللي بغات شي حاجة تجي للصالون، صالون اشراق سيدي مومن، حتى ال commissariat ديال طوما ديال حوادث السير. نخلي لكم localisation، الرقم ديال الهاتف، وخليكم البنات مع النتيجة النهائية لسناء قدار. يعني غادي تطلع تبارك الله زوينة والخدمة فينيه، يعني مباشرة كتبان اروع اروع اروع، حسن كاع من التليفون. التليفون واخا هكا كيظلم في التصوير ديالو. واعر زوين، مازال نوريكم قبل وبعد. ومشات فرحانة خليله هي الكريمة. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ مبروك عواشركم. اليوم جيت عند فاطمة الزهراء كيف العادة، هذه ماشي اول خطره، هي اللي كتصوب les mèches، هي اللي كتصوب الصباغه، هي اللي كدير لي اي حاجة كنحتاجها. كنرتاح عندها بزاف تبارك الله عليها، يعني ما شاء الله عليها بخير. هانتوما غتشوفوا الفيديو قبل وبعد، الحمد لله شي خرج زوين بزاف، وانا دابا فرحانة بزاف. جديدة عاوتاني نديرو shooting اخر ان شاء الله. مرحبا بالجميع اللي بغى شي حاجة، مرحبا اللي بغى شي حاجة مرحبا. شوفوا راه من جميع الجهات مرحبا، ما غاديش تلقاو راحتكم ماديا ومعنويا صراحة، كتكون عندها اثمنه مناسبة واثمنه معقولة. الله يكمل عليها بخير. امين. شكرا، الله يسهل عليك، الله يوفقك. امين. السلام عليكم. سلامه.